برشا تلامذة تميزوا في الباك على خاطر تميزوا في الثلاثي الأول اللي فيه أكثر من 70% من ال programme نتاعنا. donc أنت ال choix نتاعك تتميز به ولا؟ عسلامة، أنا ثابت غموري، أستاذ علوم فيزيائية بمنصة ليسينا. اليوم باش نحكيو على ثلاثة حاجات. الحاجة الأولانية اللي هو التقييم. donc ال choix اللي خذيته أنت en tant que تلميذ بكالوريا، est-ce que ال choix اللي عملته ماشي في ثنية صحيحة ولا؟ donc التقييم يصير بالمعلومات اللي خذيتها، بال organisation تاع والحالة النفسية اللي انت فيها، est-ce que واصل والا لا. donc c'est sûr اذا كان ثم حاجات ما مشاتش، c'est que راك عملت choix غلط، واذا كان صار choix غلط surtout في l'organisation تاع ال temps. donc primo donc ال continuité والا الثنية اللي خذيتها انت، est-ce que بالحق وصلتك في ال moment هذايا، نجحت في ال choix ولا؟ donc لهنا من بعد تصير التقييم، تشوف ال note نتاعك مريقل ولا. donc اليوم باش نحكيو بحده شوية في ال choix نتاع الخدمه. donc ثم برشا اني ماشي في باله الباك هي بكثرة étude ات، معناها ب deux ولا trois études في matière برك، donc avec deux ou bien trois profs. راهو لهنا نتصور les profs قاعدين يخدموا وانت قاعد تتفرج، or يلزم يصير العكس. donc اذا كان انت في matière principale حط لي deux ولا trois profs، وقتاش خدمت انت؟ donc هذوما الكل احنا كي خممنا في منصة ليسينا، اول facteur لعبنا عليه هو ال facteur temps. ال facteur temps هو شنو؟ كيفاش نجم نربح التلميذ الوقت نتاعو، هذيك هو ال base نتاع الخدمة نتاعنا. donc اول حاجة عملناها انه وفرنا les enregistrements. donc du coup انت توا في ال moment هذا normalement تلميذ حاط un but à long terme اللي هو الباك نتاعو، normalement كامل ال programme نتاعو، vu que باش تلقى les cours الكل معناها enregistrés و de façon détaillée، وزاد كيف كيفك les capsules اللي ما يخلوكش تقلق. معناها انت كيما قسمت ال cours في ال classe على des parties، les parties هما بيتهم لقيتهم قدامك. وزيد حاجة اخرى، la mémoire visuelle، انت ريتهم on dirait لنا تتفرج في série، ما نتصورش فيكم واحد متفرج في série. donc à chaque instant ثم حاجات باش تعاود في المخ. donc هذايا هو اللي يفرق ما بين الخدمة الكلاسيك والخدمة اللي بدينا فيها تو. donc لهنا ما عندكش problème انك ما تعاودش cours ولا ما تفهمش cours. الحاجة الثانية les exercices corrigés. les exercices corrigés وهما زاد كيف كيف enregistrés. شنو هو اللي تزاد جديد؟ اللي هما ال mises à jour اللي نعملوا فيهم، اللي هما les séances live اللي يصيروا ajournées. donc وحاجه اخرى احنا منظمين باش انت تتنظم. donc في كل جمعه ثم les séries جدد، معناها التلميذ يحط الخدمة نتاعو، donc انت عندك série باش تخدمها، donc وباش تصلحها مع ال prof. donc هذاك هو اهم حاجة، هذوكم les évaluations صحاح اللي يصيروا. donc اذا كان انت في مخك باش تشد ثنيه واحدة avec l'établissement ليسينا، donc ظاهر ثم continuité ما بين الخدمة نتاعك و surtout الربح نتاع الوقت. donc هوني احنا ثم اللي مشى معانا في ال système هذا pratiquement توا نجمو نعطيوه un devoir نتاع باك ينجم يعديه. donc وهذايا هو اللي يفرق ما بين تلميذ وتلميذ. donc كيما نحكيو في العروض في منصة ليسينا، العرض باكنا ذاك العرض الاول، وعندنا عرض diamant. عرض diamant اللي فيه les enregistrements وزاد كيف كيف les lives اللي صاروا يكونوا مسجلين. donc ما فماش فرق ما بين تلميذ وتلميذ، donc juste اللي les séances live وهذايا، وماشيين نحاولوا باش نزيدوا الخدمة اكثر. donc اذا احنا نشكروا ساعة تلامذه اللي التحقوا معنا وعطاو ثقتهم فينا، وهذاك راهو ما يزيدنا كان خدمة باش نقدموا ونحطوكم على ثنيه صحيحه. donc في ال moment هذايا احنا اكثر من شطر ال programme c'est déjà صار. donc هوني c'est sûr ثم اللي عمل les fautes، les fautes هذوما توقيت لازمهم يقفوا، ثم حاجات لازم تقفك، ال perte نتاع temps لازم يوفى. تو باش تقول انا نحط c'est bon باش نبدا عندي quel que soit اخترت العرض الاول والا الثاني، donc عندي un plan، donc ما عادش عندي حق باش نخسر وقت. donc il suffit لعبت على ال facteur temps، donc الوقت اللي خسرته في ال trimestre الاولى بال choix نتاعك normalement il sera récupéré au bout d'un seul mois. وهكاكا على قد ما باش يزيد يقرب الباك، على قد ما ال cumul نتاع stress هذاك باش يطيح. Donc هذايا اش حبينا نوصيو. Donc تنجموا تراو برشا من الخدمة نتاعنا، حتى المازال يخمم باش يلتحق معنا مرحبا بكم. تنجموا تدخلوا زاده نحطوا quelques séances على ال chaîne YouTube لسينا اكاديمي. Donc غادي مثالش امشي شوف قبل حتى ما تجرب في التجربة هذه اللي احنا راهو مجموعة نتاع اساتذه، راهو تنجم تدخل على ال page وتعرف les noms، معناها مش احنا باش نحكي ولا رواحنا، راهي الخدمة هي اللي تحكي. Donc وتنجموا تشوفوا الخدمة على ال chaîne، ومن بعد تو وحدك واحد تقري وامشي directement شوفوا ال contenu نتاع الخدمة و les résultats اللي ظهروا مع التلامذه اللي كملوا معنا ال but اللي خدمنا به، خاطر الثنية احنا سطرناها وانت يلزمك تمشي. اذا كان صار un problème راهو صار problème في التلميذ او كم خذيت ال choix، خلينيك تعمل ال choix. Donc ثم لنا ثم تلامذه انه يجي يرى في l'enregistrement هكا، تو انت ترى في l'enregistrement وما تخدمش، ça sert à rien. راهو وصلنا انه تو l'étape انه في les lives ثم des trucs نحطوهم، راهو كان ما تفيقش بهم انت، ما تفيقش ب les obstacles اللي صاروا وقتاش باش يتحلوا. ما تدخل معايا في ال live، monsieur هذه كيفاش جات، مسيو كيفاش نخمم باش نوصل نخدم، وهذاك هما ال but نتاع les séances live. Donc اذا كان انت كل جمعه تعدي deux ولا trois examens، donc automatiquement c'est bon، استانست في مخك. Donc ال bac ça y est، ما عادش عندك حتى problème، انت تحضر قبل الوقت وكاك نسهلوا عليك برشا وقت. Donc مرحبا بك من الناس الكل و bon courage.